يتشهوا، ما كاش، كاين اللي يتشهوا fort كاع، كاين اللي يتشهى باش يجي يدي حاجه، يدي ثلاث حوايج ولا اربعه، فهمتني؟ بن موسى عبد القادر، كنت اداري ومن بعد خرجت retraité. عندي محل في ال port تاع تيبازا، نبيع فيه la bisque crevette، la soupe de poisson، قرنيط en sauce، sépia en sauce، اللوبيا بالقرنيط sépia، بوراك قرنيط و crevettes و plus les anchois. بالك 20، بالك 25 ولاية يجوا لعندنا. يطيب كلش مع الصباح، السلعة نقضوا، يجيبوا لنا les marchands، كان اللي يوصي كروفات يجيب لي كروفات، كان يجيب لي قرنيط، كان يجيب لي sépia من les chalutiers، منا نشري شوية منا شوية منا ونصوروا ونخدموا. la bisque crevette و la soupe de poisson نبداوها مع 7 من الفجر، 10:30، 11 تكون واجده. من بعد نهبطوا مور ظهور ونجيو نستاليو السلعة تاعنا ونتكلوا على ربي. السلعة كلها منين نجيبوها؟ نهار بوهارو، نهار من الشرشال، نهار les chalutiers هنا في تيبازا، كان اللي يجيب لك قرنيط، كان اللي يجيب لك sépia. 3 mois، 4 mois من رمضان نبداو نبريباريو، نشريو السلعه، نوجدو، نستوكيو في les frigos، في congélateur، parce que ما تقدرش تجيبها وما في شهر هذاك ما تلقاهاش، c'est cher. او كيما القرنيط الحق في الطابله الحق 180. وعندنا plat algérien و espagnol، لوبيا يابسه، لوبيا يابسة بالقرنيط وال sépia. وكاين salade de poulpe، salade de poulpe كيف كيف هذاك مع العشاء، تبريباري l'assiette صغيره، تعصر شوية قارص وتكل على ربي. la paella عندنا مقالي كبار، la paella فيها كروفات، فيها merlan، فيها les moules، فيها قرنيط و plus الروز، وفيها الطرشي حمراء نقطعوها كوبيوها صغيره، نمويوها ونطيبوها. هذيك باش توجد un plat complet، باش يوجد واحدين demi-heure، parce que من بعد تنشف، نمويوها بالماء تاعها، كي نمويوها راه يطبخ الروز، ومن بعد كي تنشف نقلوها المقله واحدة اخرى كبيرة ونسيربيو les boîtes، les boîtes هكذايا تاع 100 دينار. نظافه، حنا كي نكملوا، bon لا لا، كي نكملوا كاع nettoyage général، من بعد كي نجيو مع الصباح، واحد زوج فينا يجوا مع الصباح كانيت ينظفوا، وكي نروحوا ما نخليو والو مورانا، حاجة ما تبقى. تقاعد، grasse matinée، خدمنا بزاف. غادي نجيو نسترزقوا في رمضان هكذا ونقصروا مع الحباب، وعرفت ناس، كاين ناس انا تاع تيبازا déjà ما نعرفهمش، بصح كي وليت انا وليت نعرفهم شكون هما وليد من، وجاو ناس من، عرفنا ناس من Alger، ناس من عين دفله، ناس من شلف، ناس من الخميس. قالوا لي محسوب تخدم لنا، تخدم في الشتاء ولا؟ قلت لا لا، حنا نخدموا غير في رمضان، الناس يشاهوا في رمضان.